بتعرفي شو يعني توصلك رسالة من أم وتقلك أنت أول شخص فهم ابني بعد 10 سنين تعب؟ هيدا الشعور ما بينشرح. ال coaching الحقيقي مش وظيفة، هو أثر، هو إنك تصغي بدون ما تحكمي، تسألي شو بتتمنى الناس تفهم عنك، وتعلمي الشخص يوقف ويفكر قبل ما يرد. هذا التدريب بخليك تكوني الشخص يلي الناس بتتمنى تلتقي فيه. هيدي مش وظيفة، هيدا أثر مدى الحياة، وانت كمان فيك تتركي أثر. معك دكتور هدى شعبان، باعتباري خبير تربوي وأخصائي نفسي وأيضا master coach بال ADHD، حضرت لك برنامج احترافي بعلمك تدعمي الأهل، تفهمي الأطفال، ترافقي المراهقين والبالغين، وتاخدي اعتماد دولي ويصير عندك دخل حقيقي. سجلي معنا اليوم وخلي مهنتك تصير شغفك. علقي بكلمة coach حتى نحن نتواصل معك.